من شحال هذا وانا باغي نهضر لكم على هاد ال printer، ودابا عاد جا الوقت ديالها. هادي تقدروا ديوها معكم لاي بلاصة وتطبعوا بها في الوقت اللي بغيتو، ما كتحتاج مداد، ما كتحتاج كارطوش، وتشارجيها غير مرة واحدة كطبع لك حتى 100 ورقة. والاشكال ديالها كطبع غير في الاوراق ديولها، مثلا هاد العاديين او هاد الاوراق ديال اللوشامات، وكطبع غير الكحل والابيض، ما كاينش الالوان. والحاجة اللي زوينة فيها عندها ال app ديالها كتسهل عليك طبع اي حاجة بغيتي. انا غادي نجرب طبع ليا هاد التصويره، ندخلوا الورقة هي الاولى، ها هي خاوية، انا الثانية من الجنب مع ماشي نفس الحجم. او تبرك print. هاي الصلعه بدات كتبان. وبصراحة كطبع دغيا، دايزه مسربكه داكشي. وهذه هي ال qualité ديال الطباعة ديالها، بصراحة جميل. والا باغي تعرف عليها اكثر او باغي تشريها، ال link ديالها هو هذا. سلام الخوت، نشوفكم من بعد.